أهلك هم لذات عمرك وما فيه جمعتهم أصدق شي بيكون ماضي. أمك هناك بحضنها أخوك تفليه، وأبوك داخل وبيدينه مقاضي، وتسمع هذا أخوانك وصوتها معليه، أقول من هو اللي ماخذ أغراضي. وأختك بوسط البيت دايم تزهيه، تضايق اللي شافتك من تراضي، ويبكي حد الورعان ويفلت يديه ويزبن على أمك صارت الأم قاضي. وأمك تجي من هو اللي مبتسيه والله غير يقلب عليها الأراضي. وأبوك بالمشراقة يمد رجليه وتلقى بطوارف صابرينه بياضي.